तहफ़्फ़ुज़ दीन का कारवां रवा दवा, उलमा का साथ दो, आओ सब के सब यहाँ। أدعو الأخ محمد طلال وزملائه أن يهدوا أمامنا ويقدموا النشيد العربي. غرد يا شبل الإيمان، غرد واشف من الإيمان، غرد واصح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، أتلوا السطر وراء الصدر، فالقرآن ربيع العمر. أتلوا السطر وراء الصدر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، غرد واشف من الإيمان، غرد وافصح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يمحوه شراب، أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يمحوه شراب. أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واشف من الإيمان، غرد وافصح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، أتلوا المصحف فجرا عصرا، تعشق روحك هذا الذكرى. أتلوا المصحف فجرا عصرا، تعشق روحك هذا الذكرى. تلقى الخير وتلقى الأجر، وتحرر فيه الإنسان. تلقى الخير وتلقى الأجر، وتحرر فيه الإنسان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واشف من الإيمان، غرد وافصح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان. ہے ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین، یہ دین کا ترجمہ ہے مرکز تحفظ دین.